خلصت كل صحني. برافو عليك يا ابني البطل، برافو عليك. منه مو مصدقة عيوني، طلع عن جد مخلص كل أكله. مدام هيك خليني أعطيه هدية اليوم. يعني عن جد جبتي لي هدية نيفين؟ إي يا عمري، روح أشوف شو في بشنطايتي. إيه بس ما بصير نحن نلعب بغراض غيرنا. برافو عليك، بس أنا سمحت لك، يعني فيك تفتح شنطايتي، جواتها في مفاجأة إلك رح تحبها كثير. يا سلام. ليكو هذا تفاح مغطس بالسكر. أنا بحبك كثير أختي نيفين. وأنا كمان بحبك كثير يا عمري. لا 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 تبوسني كلك. أنا كمان بدي أحضر لك هدية بكرة بتشوفيها. بالله وشو رح تحضر لي؟ قلي هلا بدي أحضر. ما فيني، هي مفاجأة.